عليكم، مرحبا بكم معايا. غبت عليكم ياك لانني كنت مريضه بزاف، جاتني السخانه وجاتني هاد لاكريب. ما نقول لكمش داكشي علاش جيت، باش نقول لكم ونتقاسم معكم الوصفه اللي خلاتني نعاود نوقف على رجلي ونعاود نصح. الحمد لله وفاتني الحال، ما شدتش فيا الكحبه بزاف، ما شدتش فيا الرواح بزاف، كانت جاتني الحمى البارده وقاومت بهاد الوصفه هذه. هاد الوصفه كنحتاجوا ليها بصيله حمراء، بصيله حمراء كلشي الديور كاينين فيها الحمد لله ومتوفره. لان هاد علاش انا بغيت ولحيت باش انني ندير هاد الفيديو هذا. كلشي مريض، كلشي الناس يعني مرضين في هاد الفتره. حاولت باش كيما انا الحمد لله بريت ووقفت على رجلي، بغيت كلشي ان شاء الله يولي بخير وعلى خير. بصله حامضه، القرنفل، عويدات ديال القرنفل، سكينجبير، كلشي عنده هادشي الحمد لله. هذا العسل الحر ديال الكاليبتوس، الا ما كانش متوفر هذا ممكن اي عسل يفي بالغرض ان شاء الله بحول الله. غادي ناخذوا هاد القرنفل نديروه في كاسرونه، نديروا عليه الماء، نديروا عليه كاس ديال الماء بحال هكا، ونشعلوا عليه البوطه يطبخ على ما نحكوا هاد البصيله ونعصروا الحامضه ونكملوا. دابا منين شعلنا على القرنفل تيطبخ، غادي ناخذوا الحامضه ديالنا، غادي نعصروها. ساهله، وصفه ساهله ديروها لراسكم، غادي ان شاء الله تنوضوا وغتوقفوا على رجليكم وما غاديش تبقى حتى شي حاجه لا سخانه فيكم ولا كحبه ولا حتى شي حاجه. كلشي جربها، العائله اللي مريض قلتها له وجربها والحمد لله كلشي ولا بخير وعلى خير. وكنتمنى كاع الناس، انا ما بغيت حتى واحد يمرض ان شاء الله، كلكم تكونوا بصحه جيده. نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بكامل الصحه والعافيه. هادشي اللي كنتمناه. هو الماء ديال الحامضه غادي نخليوه جانبا، ونعاودوا عاوتاني نحكوا البصيله ديالنا، غادي نحكوها في الحكاكه رقيقه باش تخرج لينا الماء. هذه علاش خليت هذه البصله غير واحد المعلومه، ديما فاش تبغيو تحكوا البصله تستعملوها في اي استعمال، ما تحيدولاش هذه باش ما تحليكمش وما تبغيش تحك مزيان. ديما هذا الراس احتفظوا به باش فاش تحكوها كيما بغيتو ما غاديش تحليكم البصله في يديكم، وغادي تحكوها بسهوله وما غاديش تحل. لان الا حيدنا لها هاد الفوق ديالها غادي تحل وغتشتت. هانتوما كما كتشوفوا معايا ما غاديش تحل نهائيا حتى تبقى لكم غير هي في يدكم. شحال من واحد كتبرجطوا البصله في الحكام، هانتوما كما كتشوفوا حكيتها حتى الاخر وما تحلات لياش البصله، حيت خليت لها هذا الراس هذا شاده. دابا هانتوما حكينا البصله ديالنا، غادي ناخذوا هذا الماء ديال الحامض وغناخذوا صفايه وغنضيفوا عليه هذا الماء البصله. غادي نحاولوا نبركوا عليه. هانتوما شفتوا الماء البصله كي كاين، ها ها حنا خدينا الماء ديال البصله، بقى لينا غير هاد التخت غادي نحيدوه. غادي نضيفو هنايا معلقه ديال سكينجبير بركه، وغادي نضيفو العسل. هذا اي عسل متوفر في الدار ديروا. هذا العسل ديال الكاليبتوس غادي ندير منه غير هادشي بركه صافي. وغادي نجيبو داك القرنفل ديالنا اللي طبخ، شفتو كيطبخ، ها هو طبخ وطلق لينا. غادي نمزجو هادشي، وهذا العسل غادي يذوبوا لينا الماء سخون. نحاولوا نحيدوا العسل ديالنا باش هاد المعلقه ديال البلاستيك ما تبقاش سخون، حيت علاش هزيت العسل بالمعلقه البلاستيك تيقولوا المعدن تيخسر العسل الحر. صافي هادشي كله غادي نخويوه هنايا على داك القرنفل اللي طبخنا في الكاسرونه، وما نعاودوش نطبخوه. صافي يكفي بانه هو دافي. ها هو صافي. نبقاو نحركوا هادشي يتمزج حتى نحسوا بداك العسل اللي درنا داب. ها
هو العسل تيذوب، لان هذا طبخ لنا القرنفل. كلكم عارفين المنافع الكبيره ديال القرنفل. الا كنا مروحين اولا حتى الكحبه، فينا الكحبه. ها هو العسل ديالنا كامل داب. دابا غادي ناخذ كاس وصفايه ونصفيو بكل بساطه. صافي كيبقى لنا من الفوق هذا القرنفل وداك الزوائد ديال الحامض، حيدوهم. هو المشروب ديالنا جاهز. كنتمنى يلقاكم هاد لا فيديو كامل الصحه والعافيه، ولهنا مرض شي واحد فيكم. انا غير بغيت نتقاسم معكم الوصفه، لان هاد الوقيته كلشي الناس مرضين، كلشي الناس كيعانيو. البصله كلشي عارف الفوائد ديالها، الحامض كلشي عارف الفوائد ديالو، السكينجبير حتى هو قوي بزاف، القرنفل يعني غنيين عن التعريف، كاملين دافيين، يتشربوا سخان. يعني غتحاولوا تشربوهم هكا سخان، ما تخليوهمش تيبردوا، غتشربوهم سخان في الليل وتنعسوا، وان شاء الله بحول الله غادي تفيقوا بكامل الصحه والعافيه. الله يشفيكم ويعافيكم. حتى الفيديو قادم.